بسبوسه au chocolat. اليوم جيت نحضر معكم هاد ال recette. Bon، احتاجيت فيها ثلاث حبات بيض، زدت لهم نص كاس تاع سكر، خليتهم يتضربوا بال pétrin، وزدت لهم كاس الا ربع تاع زيت. كي كانوا يتضربوا زدت لهم كاس الا ربع تاع حليب، زدت sachet de vanille وقرصه ملح. Après بديت نضيف في النواشف، كاس ونص تاع سميد متوسط، زدت لهم زوج مغارف تاع فرينه وزوج من خميره كيميائية تاع حلويات وزوج مغارف تاع كاكاو. خليتهم يتضربوا مليح بال batteur. Après والخليط فرغته فوق صينية مدهونه بالزبده، دخلته لل four وبديت نحضر في ال sirop اللي يحتاج كاس ونص تاع سكر، زدت عليه 3 كيسان تاع ماء و tranche تاع الليم، طيبة 10 minutes. وكي نخرج بسبوسه من ال four نفرغها فوق، وبديت ندوب في الشوكولا مع مغرف مليحة من la crème fraîche، زدت لهم شوية حليب باش تذوب لي bien. فرغت الشوكولا فوق البسبوسه. تزيين يبقى اختياري، انا رشيت شوية noix de coco وخليتها تبرد. Et voilà، بسبوسه تاعنا وجدت. ان شاء الله تعجبكم الوصفه، تشاركوها وتجربوها.